هذا البرنامج برعاية شركة أطلس لايت. قمة مدار الساعة. ألزمك ألزمك قل لي وين تروح، مو قلت لك عروس تفز. مقلب عرس بيك صار، بالك بالفشك تهتز. حافظ بيها صال وجال، أريدك بالحكي تركز. طاق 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 الورور طق ناري، حط القبي جاري، زعلوا وخطاري، مالوم اللامي يصرخ شعليه، روح ادفع ديه، كل طلقه مية، اوقف لا ترمي، بالورور تلعب، تمشي وتدق قلب، مو قلت لك تخرب، داعيك مجرب، غربت للزفه وعضيت للشفه، مو هاي الوقفة، قلب الراداها، قلت لك ما تسوى، اصبر غمضه، تقتل باللحظة، قوم تلقاها، طاحوا بيها العالم، طاحوا بيها العالم، طاحوا طاحوا طاحوا. هذا مقلب عرس، اجت الزفه، اجت اجت. ايش راح يسوي؟ ايش راح يقول؟ انا خايف من عنده، يعني هو عنده شوية. ها ضيف حلقتنا لهذا اليوم الفنان الصديق العزيز علي هو يا ابا يا ابوي، ايش راح تخلص وياه؟ هذا البرنامج برعاية شركة أطلس لايت للكهربائيات وشركة قمة مدار الساعة للبيع بالأقساط. خاوي بعيون السوق، يلي بجمالك ما موجود، يلي بجمالك ما موجود، زين الشباب وبيني أمينك بيدي أمينك، وبعدك تخلي طروش يصد عينك، وانت يصد عينك، أنا بهمك شتريد عمي وعيون السود، حلوة عشرته حيدر عبد الثامر، حلوة عشرته حيدر عبد الثامر، حلوة عشرته حلوة. عادي. ايوه ايوه. الطيري دارو دافو، الطيري دارو شو ألمان؟ ها؟ ايوه وين ألمان؟ ها؟ ولا أغلب المنطقة يعني. هسه شو نسوي؟ ناخذ العروس حيدوري، ناخذ العروس ونطلب حيدر يقول غير اصعد بسيارتي، تعال ويانا وبعدين سيارتك حيدر. ايوه حيدر حيدر حيدر. اسمع اسمع. اعرفك اعرفك ما تهم بالحمل لو مال، لو مال. اعرفك ما تهم بالحمل لو مال، لان قتها وكفوها وللحمل شيال، لان قتها وكفوها وللحمل شيال، تحل انت الشدايد ما تجعل بال، ولو صارت كلفه بزعبل. هلا وكل الهلا ويا مرحبا بالجاي، يوفي ديونه خيه وجاي للوفاء. اسمع، ما قصر ويانا وقال ذول حباي، ما قصر ويانا وقال ذول حباي، انت اللي ما تقصر ويانا، انت اللي ما تقصر. يلا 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 يلا. شنو هذا عن طريق يا عمي؟ ليش؟ ليش عن طريق العالم؟ يا طريق هذا طريق كله مقطوع. انتم عندكم عز تقطعون شارع العالم. عمي ما قاطعين الطريق، قاطعين الطريق. انا معروف. بس ايش تبي؟ شنو شيء؟ خليني اطلع بالطريق من هنا. يابا شو مسوي؟ عندي واحد واقع بالسكنه من فوق، عم جاي يموت. عم مسكله ساعة. ما ردنا. عمي عمي طبعا خير. وهذا الرجال راح يموت. مبارك بملابسك. هسه تشتري. شري طريق الفتح. حتى قدر على المستشفى. هذا كان مرور، هو مرور. سيارتكم عمي، سيارتكم عمي تاخذ عيوني خدمتك خدمتك. هسه غير يعطينا فجه يا عمي، غير اسمه يا عمي حيدر. احكي وياه، احكي وياه حيدر، احكي وياه. خايف على بدلة عمي يا بدله نجيب لك 10. احكي وياه حيدر. الرجال راح يموت، الرجال راح يموت. تسربس عمي يا ما سيارة. عمي روح، عمي روح، عمي روح، عمي روح. راح يموت هسه راح نجيب. طب الحمد. روح جيب العروس، روح جيب العروس. طي درب انت، طي درب. روح جيب العروس، روح جيبها. درب هذا درب. وخر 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 وخر. مو المكياج، المكياج. لا على ابو المكياج، هذا صح المكياج. بيه فزه البنية، بيه فزه البنية، بيه فزه يا فزه، بيه فزه. 400 دولار على ابو المكياج. كل واحد انت واقف في الصف. يلا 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 يلا، خذوها خذوها. يابا ضموا مسدساتكم، عين رينجو، ضموا مسدساتكم. عيب والله عيب. مرة بطلقه فزت. هذا حيدر، شوف هذا حظي انا حيدر. هذا حسين يجي يصير بي حسين. تعال حسين، تعال حسين، تعال تعال تعال. العالم حجي. ولك يا ابوي ما تستاهل ايش يصير بك يا ابوي. حظي هذا، حظي انا ما ادري. روح شوف العروس، روح شوف العروس. هاك هاك، خلينا نشوف العروس. صار بانه ابوها تهدد علي امها اني. مال هذا الرمه، خليه يمك، ممنوع اطب الصالون وبيده مسدس، زحمة. خليها هسه اجيك. تعال يا معود. استاذ حافظ. ويا الولد، ويا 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 شنو شنو ويا شنو الاستهتار؟ ويا شنو الاستهتار؟ شنو الاستهتار؟ عم الولد ما على كيفك؟ عليك قتلتك طفل يا معود، يا معود قتلت الطفل، اقول لك قتلت الطفل يا معود، مطلوب منك. وقف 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 وقف. حيدر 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 حيدر، وقف وقف وقف. جيب المسدس، جيب المسدس، جيب المسدس. حيدر حيدر حيدر، وقف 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 وقف. خلينا نفتهم السالفه، خلينا نفتهم. وقف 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 وقف. شيري شو يسوي بالمركز؟ شو يسوي؟ شو يسوي بالمركز؟ خليه يدور اقواله. تدور اقوالك حيدر؟ على شنو؟ ضرب طلقه. ها؟ ها؟ شو تريد بس؟ حكي وياي، حكي وياي. المركز. عمي العرس عرسي، العرس عرسي.